لله الذي ورسول العالمين كرسول الصادقين بتوحيد والإنقاذ ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله فنبشره ونذيرا داعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون إن أحسن الكلام وأبلغ النظام كلام الله والعزيز العلام إنه تعالى جواد كريم ولكم فارجعوا خضعين الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ونشهد ان محمدا عبده ورسوله بسم الله الرحمن الرحيم ان الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين خصوصا على الصحابة الكرام أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق رضي الله تعالى عنه وعلى الناس بالحق والصواب أمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه وعلى جميع القرآن أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان رضي الله تعالى عنه وعلى عبد الله الغالب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب رضي الله تعالى عنه وعلى الإمام الهمام إسرائيل الشهيدا وخلدا المتحين أبي محمد الحسن وأبي عبد الله الحسين رضي الله تعالى عنهما وعلى سيدنا الغالب بن أبي المغفرة رضوان الله تعالى عنهم وتبعهم أجمعين إلى يوم الدين اللهم انصر الإسلام والمسلمين اللهم انصر من نصر دين محمد صلى الله عليه وسلم اللهم اغفر من خرج دين محمد صلى الله عليه وسلم اللهم لا تجعلنا منهم عباد الله رحمكم الله ان الله يامر بالعدل والاحسان وايتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله الذي يذكركم وادعوه يستجب لكم الله تعالى على الله وجل عما اكبر والله يعلم ما تصنعون